سألت نفسك قبل كده ليه شركات بتبيع بسعر قليل وتكسب ملايين؟ لو في شركة جديدة عايزة تدخل السوق بشكل قوي تستخدم حاجة اسمها تسعير الاختراق. طيب الكلام ده معناه ايه؟ بتيجي شركة تدخل السوق وتعرض منتج أو خدمة بسعر قليل جدا، أقل بكتير من المنافسين. بيبقى هدفها في البداية تشد عدد كبير من العملاء بسرعة وتاخد جزء كبير من السوق. بس الموضوع مش بيفضل كده على طول، بعد ما تكسب السوق وتبني سمعة كويسة بتبدأ ترفع أسعارها تاني. طيب هو الفكرة إنهم في البداية بيخلوا العملاء يحبوا المنتج أو الخدمة لدرجة يفضلوا معاهم حتى بعد ما يزودوا أسعارهم. طيب افرض ده ما حصلش، لازم الشركة ساعتها تقلل تكلفة الإنتاج علشان تقدر تستمر. طيب خليني أقول لك مثال تفهمه. شركات النت والموبايل بتستخدم الطريقة دي كتير، بيقدموا عروض بأسعار قليلة جدا عشان يجيبوا عملاء جديدة، وبعد ما يحققوا انتشار واسع بيرجعوا يحددوا السعر على حسب المنافسة. يعني مثلا تطبيق زي انستا باي كان في البداية ببلاش وبعدين بقى برسوم قليلة. الحكاية فيها مخاطرة عشان تبقى فاهم. في البداية ممكن الشركة تخسر، لكن الرهان إن العملاء يشدهم السعر القليل يفضلوا مع الشركة حتى بعد ما يعلوا السعر.